السلام عليكم. حابب ان انا اكلمكم في حاجة يا جماعة، هي من القانون المصري بتاعنا. البعض ممكن يكون على علم بيها والبعض التاني ممكن ما عندوش علم بيها. في كل الاحوال، احنا غرضنا من التحدث عن الكلام دوت هو العلم، ليس غرض اخر. سواء انت كنت شايف ان الموضوع ده بيطبق ام لا يطبق، سواء انت شايف انه ظلم ام غير ظلم، في كل الاحوال ده رأيك وانت حر فيه. احنا بننشر العلم فقط لا غير، العلم والمعرفة. عندنا يا جماعة في المادة 39 من قانون مكافحة المخدرات، مجرد ان انت تبقى موجود في مكان اعد وجهز وهيأ لشرب المخدرات، ان انت تتعاقب بالحبس اللي ما يقلش عن سنة، او الغرامة اللي ما تزيدش عن 3000 جنيه وما تقلش عن 1000 جنيه. ايوه، احنا بنقول لك ان انت هتبقى مجرم في نظر القانون لمجرد ان انت موجود في مكان تم اعداد وتجهيزه لشرب المخدرات، وانت على علم بان المكان ده بيتم تعاطي المخدرات فيه. طبعا بلا استثناء، بلا استثناء الا في الحالات اللي احنا هنذكرها دلوقتي. واحد يقول طب ما هو ممكن يبقى ده ظلم ولا مش ظلم؟ هقول لك هو برضو القانون ارتأى في الموضوع ده. ارتأى ليه؟ يعني بص فيه عن بصيرة ونظر، فيعني شافها ليه، انا ليه عملت حاجة زي كده؟ قال لان انا بعمل كده علشان امنع الناس تبقى موجودة في اماكن زي دي. واحنا عندنا النصوص القرآنية اللي بتقول ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويؤمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. كمان عندنا الحديث الشريف اللي أغلبنا يعرفه: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. والحديث الآخر المروي عن سيدنا سعيد الخدري واللي رواه مسلم والبخاري، طبعا الحديث المشهور جدا: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحزيك أو أن يتباع منه، يعني تشتري منه، أو إن حضرتك تشم منه أو تأخذ منه رائحة طيبة. ونافخ الكير الراجل اللي بيشتغل حداد بطبيعة استخدامه في حاجات الحديد والنار، إما أن يحرق ثيابك أو تشم منه رائحة كريهة. كان المثل بسيط جدا: مجالسة الصالحين النفع، مجالسة غير الصالحين السوء أو الشر. حاجة واضحة، ما تبقاش انت موجود في مكان غلط وتقول انا ايه اللي بيحصل معاه ده ظلم. لا، انت اللي حطيت نفسك في حاجة زي كده. فانت اسمع كلام، حتى اسمع كلام سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. انا وانت اصلا مأمورون بكده، تمام؟ فالحديث اللي قدام مننا بيدل دلالة واضحة على ان القانون اللي قدام مننا دي، نص المادة 39 من قانون مكافحة المخدرات، هو يعتبر اصلا الشريعة الاسلامية مصدر في ذلك القانون. ايوه، مصدر في ذلك القانون. طيب، واحد يقول بقى هنا السؤال: ايه اللي الحاجات اللي مستثناة من هذه القاعدة؟ يعني انت كزوجة عايشة مع راجل بيحشش، او انت ابن او بنت عايش مع اب بيتعاطى المخدرات، او انت اب او ام ابنك بيتعاطى المخدرات، قاعدين مع بعض كأسرة مع بعضيكم، جه ضابط الشرطة ظبط هذا الراجل، عمل عملية ضبط وإحضار لواحد فيكم فمسكوا كلكم، هل هيعاقب الناس اللي هي لا تتعاطى المخدرات ديت لمجرد ان هم موجودين؟ قال لك لا. المادة 39 اللي احنا بنتكلم عليها من قانون مكافحة المخدرات نصت كده في الفقرة الأخيرة منها صراحة ان الأصول اللي هو الأب والأم والفروع اللي هو البنت والولد وكذلك أحد الزوجين مالهم معفين من هذه المادة، يعني ما يتعاقبوش، لأن الناس دي يا جماعة بطبيعة الحال ساكنين مع بعض. أكيد يعني مش هيبقى الواحد فيهم لما يبقى حد فيهم من اللي هو بيتعاطى المخدرات يجي إن هو يشرب السيجارة بتاعته ولا يعمل أي حاجة من المحرمات ديت، هيجي التاني وجاي أنا طالع بره الشقة على ما أنت تخلص. لا، يعني أكيد الكلام مش هيبقى مظبوط، يعني مش هيدخل منطقيا علينا. طيب، إحنا بقى نتكلم على الناس التانية الغير مستثناة. على سبيل المثال، سيادتك راجل دكتور، تمام كده، حد كلمك قال لك الحق يا دكتور فلان او فلانه تعبان، احضر دلوقتي في المكان الفلاني. رحت حضرتك سائل قبل ما تروح او ما سالتش، ايا كان، حضرتك عندك يمين انت حالف عليه، وهو ان حضرتك تنقذ حياه الانسان ايا كان في اي وقت وايا كان الفعل. انت تنقذ حياه انسان
وده فعل طبعا يعلو ولا يعلى عليه، احنا عارفين الكلام ده. فسيادتك دلوقتي اتحركت ورحت المكان ده وحصل مشكلة معينة، ربنا سبحانه وتعالى ظرف معين ربنا حطك فيها كاختبار، الظرف ده جعلك ان انت دلوقتي تبقى مجرم في نظر القانون وتتسأل قدام جهات التحقيق. والسؤال لمجرد ان انت متواجد في المكان اللي تم اعداده وتجهيزه لشرب المخدرات. ليه؟ لان القانون ما عفاش غير الاصول اللي احنا لسه، الناس اللي احنا لسه قايلينها دي، هم دول الناس اللي بس مستثنين من العقاب، انما غيرهم لا يتعاقب ويبقى في نظر القانون مجرم. ايوه ما تستغربش. فواحد يسأل بقى، طب انا دكتور لو حصل معايا الفعل ده اعمل ايه؟ هقول لك ان رجال القانون، الناس اللي بتفصل لنا كده القانون يا جماعة، اللي هم يعتبروا يعني القامة بتاعتنا في القانون الوضعي، الناس ديت على رأيين. الرأي الأولاني قال إن الطبيب ده يعتبر مجرم في نظر القانون، يعتبر مجرم، تمام كده، والجريمة مكتملة الأركان. نعم أيوة مكتملة الأركان. طب إزاي هو مكتملة الأركان؟ لأنه هو تواجد، والتواجد اكتملت الجريمة، والعلم خلى الجريمة مكتملة. ولكن ده في حد ذاته ما يمنعش ان القاضي ياخد في حسبانه السبب اللي انت جيت عشانه. انت جاي على سبب شرعي هو انك تنقذ الانسان ده من الموت، ففي حد ذاته الرأي ده بيقول ان القاضي ياخد بالسبب ده علشان يخفف العقوبة لما يجي يعاقبك. الرأي التاني بقى من رجال الفقه اتجهوا ليه؟ هو ان مفيش اصلا جريمة. مفيش جريمة؟ ايوه مفيش جريمة. ليه؟ لان مفيش قصد جنائي، انت ما عندكش اصلا قصد، مفيش سلوك خارج منك عليه اجرام، فبالتالي مفيش جريمة، يبقى انت مش في نظر القانون مجرم. في كلتا الاحوال رأيك ايا كان كده او كده، اتمنى انك في الاخر انك تنشر الفيديو ده. شكرا ليك.